Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On va entamer le chapitre 6 de notre cours de CCNA 1 et dans lequel, dans ce chapitre, on va voir la couche réseau, ça veut dire la couche numéro 3. Voilà, donc on va voir les protocoles du couche réseau, ça veut dire les protocoles qui fonctionnent la couche réseau. D'accord, donc la couche réseau alors comme je vous ai déjà dit que la couche réseau qui est la troisième couche, voilà, il y a le numéro 3, voilà. Donc il y a la couche transport, la couche liaison de données, voilà. Donc la couche réseau qui est la couche 3 du modèle OSI, il fournit des services permettant aux périphériques finaux d'échanger des données sur un réseau. يعني فيها هاد la couche réseau فيها des services فيها les services ولا les fonctions اللي كتخلينا كتخلي les périphériques finaux échanger les données بيناتهم في الريزو. Voilà. La couche réseau utilise 4 processus afin de fournir le transport de bout en bout. De bout en bout, ça veut dire on a la couche réseau اللي كنهضروا عليها دابا عندها 4 processus اللي كتستعملهم باش كتعمل لا كونيكسيون ولا كترونسبورتي لي دوني دو بوز اون بو. شنو هما هاد لي 4 بروسيسوس؟ عندنا كتحتاج سكون ابل لادريساج دي بيريفيريك فينو، يعني لي زادريس ديال بيريفيريك فينو، يعني ديال الادريس ديال الادريس ديال ديستيناتير و لادريس سورس مثلا. فوالا دونك هادو خص ضروري كاينه كتكون عندها هاد لاكوش كتكون عندها لي زادريس اي بي، les adresses logiques, ماشي les adresses MAC mais les adresses logiques. Voilà. كتعملنا ce qu'on appelle l'encapsulation. شنو هي l'encapsulation؟ كنا شرحناها. Alors l'encapsulation يعني au niveau ديال l'envoi كتشبر نورمالمون لو سيغمون من عند لا كوش ترونسبور وكتزيد لا لونتيت ديال الريزو اللي فيها هاد لي زادريس اي بي سورس والادريس اي بي ديستيناسيون، وديك الساعه كترجع كترجع كتسمى باكي، ما كتبقاش كتسمى سيغمون، كترجع تسمى سميتها باكي. دونك هادي في لونكابسولاسيون كتعملنا سكون ابل لا كوش ريزو، كتعملنا سكون ابل لو روتاج. سا فو دير لو روتاج كتختار لي لا ميور روت باش تمشي لا ديستيناسيون، كتختار لي la meilleure route. Ça veut dire la couche réseau fournit des services permettant de diriger les paquets vers d'autres réseaux. Alors كتختار لي الطريق الأقصر والطريق الأحسن. فوالا. كما ان هاد لا كوش ريزو يعني au niveau ديال الريسبسيون كتعمل لي سكون ابل ديزونكابسولاسيون. ça veut dire désencapsulation ça veut dire كتشبر لا تخام من عند لا ليزون دو دوني، من عند لا ليزون دو دوني كتشبر لا تخام من عندها ديزونكابسوليها في الباكي. فوالا دونك هنا كتكون عندي تخام ملي كدوز لا كوش ريزو هنايا كيزول داك لا تخام كيزول لا لونتيت ديال التخام ولا كو ديال التخام كيزولوا لا كترجع كتسمى لو باكي. فوالا دابا نشوفوا عفاكم لي بروتوكول دو كوش ريزو. الوغ لي بروتوكول دو كوش ريزو، هاد لا كوش ريزو عندها عندها لي بروتوكول اللي كيخدموا فيها. دونك عندنا عفاكم لي بروتوكول اللي كيخدموا فيها دابا حاليا عندنا جوج ديال لي تيب دو بروتوكول. عندنا بروتوكول اي بي في 4 وعندنا بروتوكول اي بي في 6. هادو هما لي جوج ديال لي بروتوكول. كاينه دوطخ بروتوكول اللي هما اونسيان ما غادي نشوفوهمش هنايا في هاد الكور.
فوالا نشوفوا عفاكم دابا لونكابسولاسيون اي بي كيفاش كتتم اللي شرحتكم دابا في لي كوش اوزي. دونك نشوفوا لونكابسولاسيون. دونك لونكابسولاسيون دونك كتكون عندنا عفاكم في لاكوش ترونسبور كتكون عندنا سيغمون هي هذه هذه هي لو سيغمون ديالنا. الوغ شنو فيها لونتيت ديال السيغمون فيها لي دوني. الوغ هادو كاملين في لاكوش يعني هاد السيغمون كامله في لاكوش ريزو كتكون غير هي الدوني بالنسبه لنا حنايا. دونك هاد السيغمون بالنسبه لاكوش ريزو هي دوني فوالا. الوغ دوني على هادي مثلا غنزيدو واحد لونتيت كيتسمى لونتيت اي بي وهذا هو. دونك حنا زدنا هنا شبرنا هذا هو كما كتشوفوا هنايا هذا هو ها هو. دونك هذا لونتيت ديال سيغمون زائد دوني ديالها كنسميوها هنايا كترجع هنايا كامله دوني كنزيدو عليها لونتيت ديال اي بي. ها شنو كترجع باكي فوالا كترجع سميتها باكي اي بي فوالا. وهذا هو البي دي اي دو لا كوش ريزو فوالا. دونك البي دي اي ديال لا كوش ترونسبور شنو هو السيغمون والبي دي اي ديال لا كوش ريزو هو لو باكي. البي دي اي كيعني لو بروتوكول داتا يونيت يعني لونيتي دو بروتوكول دو دوني فوالا. يعني الوحده ديال داك لاكوش الوحده ديالها الوحده ديالها شنو هي. دونك مثلا الوحده ديال لاكوش ترونسبور هي سيغمون والوحده ديال لاكوش ريزو هي لو باكي فوالا. Alors l'entête IP reste le même de la source à l'autre des destinations. يعني في l'entête IP كيبقى هو نيت ملي كيمشي من لا سورس حتى للديستيناسيون ما كيتغيرش فوالا. Voilà, alors ce processus d'encapsulation des données couche par couche permet au service des différentes couches d'évoluer sans affecter les autres couches. Voilà. يعني هنا شنو كيقول لك الوغ هنا عندنا مثلا الوغ هنا مثلا اذا بغينا نديفلوبيو في الباكي فين غنديفلوبيو غير هنا غير في لونتيت ديال اي بي هنايا ياك. الوغ هادو ديال السيغمون كيبقاو كيما هما. يعني انا هنايا ما حديتش هاد لاكوش اللي هي كتسمى لاكوش لاكوش ترونسبور ما حديتهاش. يعني بقات نورمالمون ما تافيكتاتش يعني بقات كيما هي. دونك انا فين ولا بغيت نطور هنا في لاكوش ريزو سافو دير يعني بغيت نطور في بي دي او ديال لاكوش ريزو غادي نجي ونخدم هنايا على هاد لونتيت اي بي فوالا. دونك يعني ان لونتيت دو سيغمون ما كيتحاداش هنايا كيبقى كيما هو. وهذا هو هذا هو parmi les avantages ديال لو موديل ديال لي كوش لي موديل اوزي ديال لي كوش ولا لو موديل ديال تي سي بي بي. هو عندنا شاك كوش كتكون ديفيرون على لا ولا كتكون انديبوندامون كتخدم انديبوندامون على لي كوش على لي زوتر كوش فوالا. Les routeurs mettent en œuvre les différents protocoles de couche réseau simultanément sur un réseau et utilisent l'entête de paquet de couche réseau pour le routage. Voilà. يعني les routeurs ملي كيتوصلوا بان باكي كيعملوا لاشيمينمون ديال داك لو باكي كيعملوا لو روتاج vers le destinataire. Voilà. Ou mettre en œuvre des différents protocoles de couche réseau simultanément sur un réseau et utilise l'entête de paquet de couche réseau pour le routage. Voilà. Alors les caractéristiques du protocole IP, le protocole IP a été conçu pour ne pas surcharger les réseaux. يعني فهاد l'entête IP معدل باش ما يتقلش باش ما يشارجيليش الريزو ما يسورشارجيليش الريزو. يعني الريزو تبقى خدامه اليز. دونك اذا غيكون فيه لي مينيموم ولا لي فونكسيون اللي هما امبورطون ولا لو مينيموم دو فونكسيون باش ياخد لو باكي باش يمشي لو باكي من سورس ديستيناسيون. فوالا دونك فيه لي فونكسيون اللي هما مينيموم باش باكي يمشي لي من سورس ديستيناسيون. فوالا اللي عادي يحتاج يعني لي فونكسيون اللي عادي يحتاج دوك لو باكي باش يوصل ديستيناسيون من سورس ديستيناسيون
لي فونكسيون اللي غادي يحتاج كاملين كاينه في لونتيت اي بي فوالا وهما ما كاينينش بزاف باش ما يسير شارجيليش لو ريزو ديالي باش ما الريزو ديالي ما تقليش فوالا ما كاينش بزاف احنا غنشوفوهم معكم بالتفصيل شكون هما هاد لي فونكسيون فوالا دونك عندنا ان باكي اي بي est envoyé à la destination sans établissement préalable d'une connexion يعني un paquet IP كيمشي destination من source destination بلا ما كيعمل واحد لا connexion يعني il est non orienté connexion ça veut dire بلا ما كيعمل واحد لا connexion كيمشي يعني ما كيعرفش واش غادي يوصل داك لو باكي ولا ما غادي يوصلش واش كاينه ديستيناتور كاينه موجود باش يتوصل بلو باكي ولا لا دونك ما كيعملش هاد العمليه هادي دونك كيصيفط sans établissement de connexion. Le protocole IP n'est pas destiné au suivi et à la gestion du flux du paquet. يعني le protocole IP ما كيعملش la gestion du flux de paquet. شكون اللي كيعملها؟ كيعملها le protocole TCP ديال la couche transport. Voilà donc كيعملها هو le protocole TCP. إذا دايما كما كتلاحظوا عفاكم كاينه سكون ابل لا كتسمى لو موديل TCP IP. Voilà donc ديما TCP كتمشي مع الاي بي حيتاش الاي بي اللي نون اورينتي كونيكسيون اللي نون اورينتي كونيكسيون و TCP هو الاورينتي كونيكسيون ça veut dire هو اللي كيعمل لي لا كونيكسيون ما بين السورس و الديستيناسيون قبل ما يبدا يسرد. فوالا دونك عليها كنعملوا هاد لي دو دايما هاد لي دو بروتوكول كيمشيو مع بعضياتهم دونك كنعملوا TCP IP اولا كيتسمى لو موديل TCP IP. فوالا TCP كنعملوا سلاش فوالا دونك كنعملوا سلاش IP. فوالا كنعملوا TCP كنعملوا سلاش IP ça veut dire هذا il est non orienté connexion هذا il est non orienté connexion اللي هو الاي بي كيسرد وصافي بلا ما كيعمل بلا سون ايتابليسمون دين كونيكسيون و تي سي بي هو اللي كيعمل لي داك لا كونيكسيون. فوالا دابا الاي بي سون كونيكسيون كيفاش هاد سون كونيكسيون؟ سون كونيكسيون قلنا هو ان ليكسبيديتور كيسرد فوالا ليكسبيديتور كيسرد من الديستيناتير هو ما كيعرفش واش لو ديستيناتير يعني ليكسبيديتور كيسرد ولكن ما كيعرفش داك ليكسبيديتور واش ديستيناتير كاينه يعني واش الي بريزون هاد لو ديستيناتير واش كاينه واش ديك لا ليتر اللي سرد له مثلا واش وصلت له واش الديستيناتير يقدر يقرا ديك لا ليتر. دونك هاد الحاجات كامل هو ما كيعرفهمش ليكسبيديتور. بالنسبه للديستيناتير ما كيعرفش فوقاش غادي توصل له داك لا ليتر ما كيعرفش فوقاش غادي توصل له. دونك هاد العدم المعرفه ديال هاد الاشياء كامله هذه اللي كنسميوها حنايا سون كونيكسيون اللي كتسمى في الريزو سون كونيكسيون. بالحق اذا كان كيعرف لو ديستيناتير واش لو ديستيناتير بريزون يعني واش كاينه ولا كان كيعرف بان لا ليتر راه وصلت له واش وكيعرف بان راه قدر يقراها وكيعرف لو ديستيناتير بانه فوقاش غادي توصل له لا ليتر دونك هذه كتسمى لو مود كونيكسيون دونك هنا في الاي بي هو كيخدم في لو مود سون كونيكسيون يعني هادشي كامل هو ما كيعرفوش. فوالا دابا نشوفوا عفاكم acheminement au mieux. Ça veut dire quoi acheminement au mieux? Ça veut dire le protocole IP est un protocole d'acheminement au mieux. Ça veut dire le protocole IP est considéré comme non fiable car il ne garantit pas que tous les paquets qui sont envoyés seront reçus. مثلا عندنا لي باكي مثلا عندنا باكي 1 باكي 2 باكي 3. Alors les paquets sont acheminés rapidement sur le réseau. مثلا كيوصلوا مثلا هو سرد هذا البيسي سرد مثلا 3 ديال لي باكي هنايا وصلوا غير جوج دونك في هذه الحاله هذه كنسميو لو بروتوكول اي بي il est non fiable il est non fiable ça veut dire ما كيغارونتيليش بان لي باكي اللي تصيفطوا كاملين وصلوا
Alors le terme non fiable signifie que le protocole IP n'a pas la capacité de gérer ni de récupérer les paquets non remis, endommagés ou dans le désordre. يعني مثلا إذا ضاعت شي حاجة في الطريق هو هاد لو باكي IP ما قدرش بأنه يرجعها أو لا شي فوالا يرجعها ولا يبقاش عليها ولا شي حاجة بحال هكدا. Alors si les paquets manquent ou ne sont pas dans le bon ordre à la destination, les protocoles services de la couche supérieure doivent résoudre ces problèmes. يعني أن مثلا إلى هاد لي باكي وصلوا يعني مثلا وصلوا اون ديزوردر سافو دير ماشي مرتبين على حسب الترتيب اللي تصيفطوا فيه او لا ضاعوا في الطريق او لا شي حاجه بحال هيدا. ماشي لو بروتوكول اي بي هو اللي كيقوم بهاد العمليه هذه يعني وكيعاود يرتبهم او كيعاود يجيبهم. نو شكون اللي كيقوم بهاد العمليه هذه؟ كتقوم بها نورمالمون لو بروتوكول تي سي بي اللي كاينه في لاكوش ترونسبور يعني لاكوش سوبيريور. شنو هي لاكوش سوبيريور؟ هي لاكوش ترونسبور. فوالا لاكوش ترونسبور دونك هي اللي كتقوم بهاد العمليه هذه. Voilà, donc indépendance vis-à-vis du support. On a le protocole IP qui خدام indépendamment du support. يعني بحال عاد يتسرد مثلا لو بروتوكول لو باكي اي بي كيكون هو نيت مثلا عاد يتسرد في الهواء، مثلا عاد يتسرد في الويفي او لا عاد يتسرد في كابل اون كويفر او لا عاد يتسرد في لو كابل اون فيبر اوبتيك، لو باكي اي بي ما كيتغيرش. يعني ان لو بروتوكول اي بي كيخدم بدون ما يعرف مثلا شنو سيبور اللي عادي تمشي فيه هذاك لو باكي اي بي. دونك هو ما عنده ما كياخدش بعين الاعتبار لو سيبور اللي عادي يمشي فيه هذاك لو باكي. دونك داك لو باكي هو بالنسبه له عنده بالنسبه للبروتوكول اي بي عنده كاع لي سيبور بحال فوالا. Donc, qui est indépendamment du support. La couche de liaison de données aussi est chargée de prendre de paquets IP et de le préparer pour la transmission. شكون اللي كياخذ بعين الاعتبار لو سيبور اللي غادي يمشي فيها لو باكي ولا اللي غادي يمشي فيها اللي يمشيو فيها لي دوني؟ شكون اللي كياخذهم بعين الاعتبار؟ كتخدم لا كوش شمن كوش لا كوش ليزون دو دوني. راه كنا شفناها عفاكم. كوش ليزون دو دوني هي اللي كتبريباري لي دوني باش كيمشيو لي في السيبور. فوالا دونك لا كوش ليزون دو دوني هي اللي غادي هي اللي كتاخذ بعين الاعتبار شمن سيبور غادي يمشيو فيها لي دوني. واش سون فيل غادي توجدهم على حساب سون فيل، اذا كانوا ماشيين في الكابل اون كويفر غادي توجدهم على حساب داك لو كابل اون كويفر، اذا كانوا ماشيين في لا فيبر اوبتيك غادي توجدهم على حساب لا فيبر اوبتيك. إلا كانوا غادي يمشيو مثلا الساتيليت يعني بسون فيل ساتيليت سافو دير غادي توجدهم عاوتاني على حساب داك لو سيبور هذاك. فوالا. Alors la couche réseau a une taille maximale de la PDU qui peut être transportée. يعني فحال اللي شفنا مره اخرى قلنا لاكوش ديال اللي في لاكوش ليزون دو دوني قلنا تخام عندها واحد لا طاي مينيمال ولا طاي ماكسيمال ياك. فوالا حتى لاكوش ريزو او حتى البي دي يو ديال لاكوش ريزو اللي هو لو باكي دونك عنده واحد لا طاي اللي هي ماكسيمال. فوالا كتسمى لو ام تي يو سافو دير اونيتي دو ترانسميسيون ماكسيمال اللي ما خصوش يفوتها نورمالمون. يعني ان باكي ما خصوش يفوت واحد لا طاي اللي كتسمى الام تي يو. فوالا دونك لا كوش ليزون دو دوني انديك لا ام تي يو على لا كوش ريزو. يعني لا كوش ليزون دو دوني هي اللي كتانديكي لي ولا كتحدد لي لا ام تي يو لا كوش ريزو. فوالا يعني على حساب لي دوني اللي عندي في لاكوش ليزون دو دوني كتحسبهم وكتعطينا لاكوش ريزو كتقول لها ها شحال خصك تعدل تكون عندك في ام تي يو ديالك. يعني ها شحال لا طاي ماكسيمال ديال الباكي ديالك اللي غادي يكون فيه. فوالا باش كتوز ديك الساعه تصيفط لي دوني. فوالا
شوفوا عفاكم لونتيت دو باكي اي بي من كون. الوغ لونتيت دو باكي اي بي الوغ كيكون على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا هنايا. هو se compose des champs contenant des nombres binaires. هما عفاكم كون بلي نومبر بينير. هو دي champs يعني ensuite de 0 et de 1 يعني dans le nombre binaire. Ces numéros identifient les différents paramètres du paquet IP examiné par le processus de couche 3. يعني مثلا عندنا لي champs importants sont les suivantes. Donc هاد لا كوش او لا لونتيت ديال باكي IP V4 عنده لي champs اللي هما امبورطون. شنو هما؟ كاينه لا فيرسيون هما فيها بزاف ديال لي شون كما كتلاحظوا هنايا فيها بزاف ديال لي شون. هادي سون هذا سي ان شون. هذا سي ان شون. هذا سي ان شون. هذا اوسي سي ان شون اللي كتقسم اون سو شون. دونك مثلا الاولاني عندنا لو شون الاولاني هو لا فيرسيون. الوغ هاد لا فيرسيون بريسيز لو باكي شنو الفيرسيون ديال باكي اي بي. شنو الفيرسيون ديال باكي اي بي؟ اذا كان هنايا عندي الباكي اي بي في 4 دونك يكون هنايا باغ اكزومبل هو هنا نورمالمون معدل هنا 4 ديال لي بيت. هنا 4 ديال لي بيت. 4 ديال لي بيت فوالا. دونك هاد 4 ديال لي بيت كيحددوا لي واش اي بي في 4 ولا الاي بي في 6. فوالا يعني هنا كيكون عندي نورمالمون اذا كان عندي باغ اكزومبل 0 0 1 0 1 0 0 كتكون فوالا. اذا كان عندي هنايا 0 1 0 0 كيكون عندي الاي بي في 4. واذا كان عندي 0 1 1 0 كيكون عندي سي ان اي بي في 6. انا نشوفوا عفاكم الفرق بين الاي بي في 4 والاي بي في 6. داكوغ. عندي عفاكم هاد لا سيرفيس كتسمى سيرفيس ديفيرونسي دي اس. هادي يوتيليزي بور ديفينير لا بريوريتي دو شاك باكي سور لو ريزو. يعني هادي كتحدد لي لا بريوريتي يعني شكون اللي عنده شكون الباكي اللي عنده الاولويه يمشي في الريزو. كيكون عنده الاولويه. فوالا يعني كاينه لي باكي اللي عندهم الاولويه على لي زوتر. دونك اللي عنده الاولويه الاولاني يمشي هو اللي كيمشي الاولاني. فوالا هذا كيتسمى هذا لو شون هذا كيتسمى لو شون دي اس. عندنا تايم تو لايف. تايم تو لايف هي كتسمى لا دوري دو في تي تي ال. هذه خصكم تعقلوا عليها عفاكم تي تي ال تايم تو لايف. هذه ليميت لا دوري دو في دان باكي يعني كتعطي واحد لا دوري دو في باكي يعني شحال يبقى عايش داك لو باكي. وهي كتعطيه مثلا واحد لا دوري دو في يعني مثلا باغ اكزومبل 5 مثلا 5. دونك كتعطيه 5 كوم دوري دو في. وكل مره داك لو باكي كيدوز من شي روتور كيبقى ينقص بواحد. دونك عندك مثلا عنده 5 في الاول ياك. دونك داز من شي روتور كترجع 4. داز من شي روتور مور هذاك كترجع 3. وماشي حتى كترجع 0. ملي كترجع 0 كي سوبريمي داك لو باكي. فوالا هذه كتسمى تايم تو لايف. عندنا لي بروتوكول هو يوتيليزي بور ايدونتيفيي لو بروتوكول دو نيفو سويفون. يعني كتحدد لي هنايا لو بروتوكول ديال لو نيفو سويفون. يعني شنو البروتوكول اللي غادي تخدم مع داك الاي بي. يعني واش تي سي بي من فوق الا كانت طالعه من فوق يعني كتكون يا اما تي سي بي او لا كتكون ماشا لا ليزون دو دوني. فوالا هنا لادريس اي بي في 4 سورس. فوالا هادو كيكونوا هنايا لادريس كتكون عندي لادريس اي بي في 4 سورس يعني لادريس اي بي من جا داك لو باكي السورس ديال داك لو باكي. هنا الاي بي في 4 ديال ديستيناسيون سا فو دير فين ماشا داك لو فين ماشي داك لو باكي. فوالا دونك هنايا عفاكم عندنا فوالا دونك هادو هما لي شون ديال لونتيت دو باكي اي بي في 4. فوالا دونك غادي نشوفو عفاكم لي ليميت دو بروتوكول اي بي في 4. عندنا الاي بي في 4 عنده دي ليميت عفاكم عنده يعني ماشي بارفي. Donc a été mise à jour afin de relever le nouveau défi. Alors IPv4 pose toujours 3 problèmes majeurs.
دونك عندنا بي في 4 عنده واحد 3 بروبليم اللي هما ماجور. شنو هما؟ هو ان لا بينيري دادريس اي بي، يعني عنده الاي بي في 4 عنده واحد نومبر ليميتي يعني اللي كنقدروا نعملوا به. عفاكم اي بي في 4 كنقدروا نعملوا عندنا تقريبا 4 ديال المليار ديال لادريس اي بي في 4 اللي نقدروا نعملوا. وكاينه دابا نورمالمون مؤخرا اولا في الاعوام الاخيره نورمالمون تزادوا لي بيريفيريك اولا تزادوا لي بيريفيريك اي بي تاوغمونطاو بواحد الطريقه اللي هي اكسبسيونيل. دونك راه اذا نورمالمون هاد 4 المليار ما بقاتش كافيه ديال لادريس اي بي، ما بقاتش كافيه. دونك عندنا لا كرواسونس. دونك هذا المشكل الاولاني اللي كاين في اي بي في 4. المشكل الثاني هو ان لا كرواسونس دو لا تابل دو روتاج انترنت، يعني بما ان مثلا يعني لا تابل دو روتاج في الانترنت مثلا بما ان نورمالمون كيتزادوا لي سيرفور وكيتزادوا لي روتور في الانترنت، دونك لي روت كيتزادوا يعني الطرقان كيتزادوا بزاف. فوالا دونك لي روت كيتزادوا يعني باش نصيفط انا مثلا من هنا باغ اكزومبل الامريكان باغ اكزومبل من هنا لواحد سيرفر في الامريك باغ اكزومبل. دونك كاين بزاف ديال الطرق، يا اما ندوز باغ اكزومبل على لاسباني وندوز على فرنسا باغ اكزومبل وعاد نمشي للامريكان، اولا ندوز على قاره على شي سيرفر اللي كاينه في قاره مثلا الامريكيه الجنوبيه باغ اكزومبل. دونك هنا دونك كيرجع عندي بزاف ديال لي روت. الوغ بما ان كيرجع عندي بزاف ديال لي روت سا فو دير un grand nombre de routes ralentit un routeur، يعني كي هاد لي روت بزاف كيتقلوا لي روتور ديالي. فوالا يعني كيتقلوا لي روتور. دونك كيرجع عندنا هذا سي ان انكونفينيون ديال اي بي في 4 ولا سي ان بروبليم ديال اي بي في 4. Le manque de connectivité de bout en bout, la traduction d'adresse réseau NAT. Ah oui. Donc هنا نورمالمون باش نصيفط مثلا من واحد الريزو لوكال لواحد الريزو باغ اكزومبل ديستون، نورمالمون كندوز على حساب لو نات، كنعمل واحد لو نات كيتسمى لو ادريس ترانسليشن، يعني ترانسلاسيون دادريس نيتورك ادريس ترانسليشن، اللي هي واحد العمليه نورمالمون اللي كيعملها لو روتور، يعني باش نورمالمون كيحول لادريس اي بي بريفي كيحولها لادريس اي بي بوبليك. دونك وهاد العمليه هذه كتاخذ لي من العدد من ديك 4 ديال المليار اللي عندي. فوالا كتاخذ لي من العدد ديال لي زادريس اي بي اللي نقدر نعمل. فوالا دونك Voilà, donc cependant comme ils sont partagés, cela peut poser des problèmes pour les technologies qui nécessitent une connectivité de bons en bout. Voilà. Donc هنا كتخلق لي مشكل هاد النات ولا كتنقص لي من العدد ديال لي زادريس اي بي اللي نقدر نعمل في العالم. فوالا. عندي لونكابسولاسيون اي بي في 6. الوغ لونكابسولاسيون اي بي في 6 نشوفوا دابا عفاكم الفرق ما بين اي بي في 4 و اي بي في 6. علاش دوزنا الاي بي في 6؟ فوالا هذه هي لا كيسيون اللي مطروحه، علاش دوزنا الاي بي في 6؟ الوغ في بدايه التسعينات هاد الاي تي اف كومونسي ا شيرشي اون سوليسيون بور رومبلاسي الاي بي في 4، يعني بدات كتبقاش هاد الاي تي اف بقات كتبقاش على شي سوليسيون باش ترومبلاسي الاي بي في 4، باسكو الاي بي في 4 قلنا عنده دي ليميتاسيون، يعني عنده ماشي بارفي، يعني ماشي وما كافيش. فوالا عليها دونك من تما في بدايه ديال التسعينات بدات هاد العمليه التفكير، يعني من الاي بي في 4 تحول نجبروا واحد سوليسيون هاد لي ليميت ديال الاي بي في 4. دونك الناس فكرت، دونك هاد الاي تي اف فكرت قالت ندوزو الاي بي في 6. الوغ لي زافونتاج ديال الاي بي في 6 شنو هو؟ لي زافونتاج هو ان مثلا عندي مثلا بالاي بي في 4 قلنا نقدر نعمل حتى باغ اكزومبل 4 ديال المليار، يعني 4 يعني 4 ديال المليار، مثلا 4 وموراها شحال ديال زيرو سافو دير 9 ديال زيروس. فوالا يعني يعني 4 10 لا بويسونس 9. بالاي بي في 6 نقدر نعمل 10 à la puissance
ولا 2 لا بويسونس 128 2 لا بويسونس 128 هذه غادي نشرحوها من بعد علاش 2 لا بويسونس 128 اللي هي ليكيفالون ديال 10 على بويسونس 36 هادي 10 على بويسونس 36 الوغ 10 على بويسونس 36 ادريس اي بي سا فو دير راه عندي يعني 300 شوف 340 انديسيليون دونك هاد 10 على بويسونس 10 على بويسونس 38 هي كتسمى واحد انديسيليون يعني نقدر نعمل 340 انديسيليون ادريس اي بي في 6 في العالم. هذا واحد العدد اللي هو خيالي. دونك احنا حلينا المشكل ديالاش ديال هذا ديال لان 4 ديال المليار ما بقاتش كافيه. دونك حلينا المشكل وطلعنا انديسيليون فوالا. هنا نورمالمون الاي بي في 6 كيخدم شوف تكونوا عارفين عفاكم الاي بي في 6 كيخدم ب 128 بيت يعني الادريس اي بي في 6 فيها 128 بيت والاي بي في 4 فيها يلاه 32 ديال البيت. دونك 32 ديال البيت ب 32 ديال البيت نقدر نعمل 4 ديال المليار ديال لي زادريس اي بي في 4 و ب 128 بيت غادي نقدر نعمل واحد انديسيليون انديسيليون اولا 340 انديسيليون ديال لادريس اي بي في 4. دونك كتلاحظوا الفرق هي غير زيروس نورمالمون هنايا كتلاحظوا الفرق ما بين لي زيرو شحال كاينه من بعد الواحد. يعني واحد العدد اللي هو خيالي وخيالي جدا. يعني بحال كيقول لك هنايا il y a environ suffisamment d'adresses IPv4 pour chaque grain de sable sur terre. يعني لدرجه ان كل حبه رمل في الارض تقدر تاخذ اون ادريس اي بي. يعني باش تعرفوا العدد الهائل ديال اللي نقدر نعمل بالاي بي العدد الهائل ديال لي زادريس اي بي اللي نقدر نعمل بالاي بي في 6. فوالا. هنا عندنا تريتمون بلوز افيكاس دي باكي اي بي في 6. هنا شفنا عفاكم لي شون ديال اي بي في 4. الوغ لي شون ديال اي بي في 4 الوغ كنا شفناهم هما هادو في الاي بي في 6. اي بي في 6 ما فيهمش لي شون بزاف. الوغ شوفوا هنايا شوف ها هو الاي بي في 4 لي شون اللي عنده وهنا عندنا الاي بي في 6. الوغ كما كتلاحظوا عندنا الاي بي في 6 هنايا لي شون اللي عنده قليلين بالمقارنه مع الاي بي في 4. فوالا. اذا غيكون عندي واحد تريتمون افيكاس بالنسبه للاي بي في 6. فوالا. يعني غتكون عندي تريتمون افيكاس ديال لو باكي اولا مثاليه في لو باكي اي بي في 6 ماشي بحال اي بي في 4. اي بي في 4 فيه لو شون بزاف دونك التريتمون ديال لي باكي غادي يكون شويه كيتعطل وكومبليكي. هنا élimine la nécessité de la traduction d'adresses réseau inutile. Aucun besoin de partager des adresses avec IPv6. يعني هنا la nécessité de la traduction d'adresses réseau inutile يعني بالنسبه لا تراديكسيون داك الناط اللي كنا شفنا في اي بي في 4 ما غتبقاش في الاي بي في 6 ما غترجع inutile يعني ما عندها حتى شي دور. فوالا. إذا لي زافونتاج دو بروتوكول اي بي في 6 بارابور اي بي في 4 هو انه كيستعمل اي بي في 6 كيستعمل واحد لونتيت اللي هو سامبليفي بارابور اي بي في 4 وعندنا فورما ديال لونتيت سامبليفي بور لو تريتمون افيكاس دي باكي. يعني ملي كيكون ان فورما اللي ديال لونتيت سامبليفي كيكون واحد تريتمون افيكاس يعني مثاليه ولا واحد يعني واحد تريتمون اللي هي سهله بالنسبه لي باكي. اركيتكتور ريزو هيرارشيك بور ان روتاج بلو افيكاس. Configuration automatique des adresses. Plus besoin de traduction d'adresse réseau NAT. يعني ما كنبقاوش محتاجين لو NAT. علاش ما كنبقاوش محتاجين لو NAT؟ حيتاش كيكونوا عندنا AC2 adresse IP à donner au périphérique. يعني عندنا موجودين عندنا نورمالمون لي زادريس اي بي اللي نقدروا نعطيهم لي بي سي موجودين بلا ما نبقاو عاد نعملوا لا تراديكسيون من لادريس اي بي من لادريس اي بي بوبليك من لادريس اي بي بريفي لادريس اي بي بوبليك بحال اي بي في 4. فوالا. دونك هادو هما لي زافونتاج ديال الاي بي في 6 بارابور الاي بي في 4. فوالا. وعندنا مثلا لا كونفيغوراسيون اوتوماتيك دي زادريس بالنسبه للاي بي في 6 تقدر نورمالمون كاينه لا كونفيغوراسيون اوتوماتيك ديال لي زادريس. فوالا.
Voilà, donc on a l'entête de paquet IPv6. Alors, comme le suivant. Alors, qui m'a qu'un chauffeur on a les champs. غير العدد ديال لي champs في IPv6 par rapport à IPv4 قليل. بارابور IPv4 العدد ديال لي شون في IPv6 قليل. فوالا كاينه عندنا عفاكم لا شون ديال فيرسيون. هنا لا شون ديال فيرسيون كتكون فيها 0110. علاش 0110 حيتاش هاد لا فيرسيون ديال اي بي هذا هو IPv4 دونك نعملو 0110 وهي 0110 لا حولناها للديسيمال كتعطينا هي 6. فوالا alors يعني ça veut dire version 6 يعني IPv6. هنا عندنا classe de trafic. classe de trafic هو الشون دو 8 كيفاه هنايا 8 ديال لي بيت 8 ديال لي بيت. هنا عندنا 4 ديال لي بيت في الفيرسيون. هنا عندنا 8. alors 8 ديال لي بيت est équivalent au champ service différencié du protocole IPv4. هذا بحال هو l'équivalent ديال داك لو سيرفيس ديفيرونسيي. ça veut dire لي كي يحدد لي شكون لو باكي اللي عنده لا بريوريتي يدوز في الريزو يمشي الاولاني في الريزو. دونك كاينه عفاكم ليتيكيتاج دو فلو. هذا لو شون هذا في 20 بيت. هذا لو شون هذا في 20 بيت qui indique que tous les paquets portant la même étiquette de flux doivent être traités de la même manière par les routeurs. يعني أن les paquets اللي عندهم même valeur ديال l'étiquette كيكون عندهم كيتريطاو من عند كيتريطاو في الروتور même façon ولا de même manière. Voilà. Donc عندنا هنا la longueur de données utile. هذه c'est un champ ديال فيها 16 بيت. هنايا 16 بيت. Donc 16 bits qui indique la longueur de la partie de données charge utile du paquet يعني la partie ديال les données. Voilà qui حدد لي la longueur de la partie du données يعني la longueur ديال la partie de données شحال فيها. Voilà عندي l'entête suivant. هاد l'entête suivant هو l'équivalent ديالاش ديال protocole في IPv4 يعني ديال la couche suivant ديال لا كوش سوبيريور. شمن بروتوكول عاد من دابا عندنا الاي بي ياك شمن بروتوكول عادي يدوز واش غيدوز من الاي بي واش غادي يدوز من تي سي بي ولا اليو دي بي ولا المهم شمن بروتوكول ديال لا كوش سوبيريور يعني il indique le type de données utile transporté par le paquet. Voilà. عندنا لو شون دو عندنا لو ليميت du nombre de tronçons. هذا هو l'équivalent ديال TTL اللي كنا شرحنا في IPv4 يعني time to live. هو نورمالمون كيكون عندها واحد نورمالمون هذيك لا فالور ديال TTL كتبقى تنقاس بواحد شاك فوا دازت من شي روتور كتبقى تنقاس بواحد حتى كتوصل للزيرو. ديك الساعه لو باكي كيتريجيتا ريجيتي. فوالا عندي الاي بي سورس. اي بي لادريس اي بي سورس اللي هي لادريس IPv6 سورس يعني من ما جا داك لو باكي سا فو دير لادريس اي بي ديال المرسل ديال المرسل IPv6 ديال المرسل والاي بي في 6 ديال الديستيناسيون يعني المرسل اليه. فوالا هنا كتكون فيها هادي كتكون فيها 128 بيت وهادي فيها 128 بيت حيتاش لادريس IPv6 وقلنا لادريس IPv6 كتكودا ب 128 بيت. فوالا ندوزو دابا عفاكم نشوفو لو روتاج. قلنا بارمي لي فونكسيون ديال لا كوش 3 ولا لا كوش ريزو كتعمل لي سكون ابيل لو روتاج. فوالا نشوفو شنو هو هاد لو روتاج. فوالا لو ديسيزيون ريلاتيف او ترانسميسيون. هاد لو روتاج هما سون دي ديسيزيون ريلاتيف او ترانسميسيون يعني قرارات كياخدهم الروتور ولا كياخدهم الروتور باش كيصيفط شي حاجه. Voilà, donc un des rôles importants de la couche réseau est de diriger les paquets entre les hôtes, un hôte pour envoyer un paquet A. يعني مثلا واحد لوت يقدر يصيفط لو باكي يا اما
الراسو يعني لوي ميم، يعني يقدر يصيفطوا الراسو في واحد لادريس اللي هي 100 الا بغى يسرد الراسو يعني في يعني اكوز دو تيست، بغى يعمل لو تيست على راسو باغ اكزومبل كيسرد في واحد لادريس اللي هي 127.0.0.1 وهاد لادريس هادي كتسمى لادريس ديال لانترفاس دو بوكلاج. فوالا دونك كتسمى مثلا اذا عملت مثلا بينغ 127.0.0.1 كنكون كنبينغي على راسي. فوالا يعني كنبينغي على راسي باش كنشوف راسي واش انا يعني واش البيسي ديالي انا ديالي واش خدام مزيان ولا لا. ça veut dire واش مكونيكتي باغ اكزومبل واش يعني واش لو بروتوكول اي بي واش لو بروتوكول اي بي اللي بيان كونفيغوري، يعني لو بروتوكول تي سي بي بي اللي بيان كونفيغوري. فوالا دونك كنبينغي على هاد لادريس هادي اللي هي 127.0.0.1. فوالا عندنا كتقدر مثلا تصيفط ان باكي. دونك هنا شفنا كتصيفط باكي لراسك باش كتجرب. كنقدروا نصيفطوا ان باكي لواحد لوت لوكال، يعني في اللوكال يعني معاك في الريزو، يعني في الريزو لوكال ديالك كتصيفط له مثلا داك لو باكي. وهنا il s'agit d'un note sur le même réseau local que l'autre émetteur. Alors les autres partagent la même adresse réseau. يعني كيكون عندهم هاد هذاك لي دو زوت اللي غيسرد كيكونوا في لو ميم ريزو، يعني المرسل والمرسل اليه كيكونوا عندهم لو ميم ادريس ريزو، يعني بحال نقولوا نفس لادريس ديال الحومه. نفس لادريس ديال الحومه ولكن كيختلفوا في لادريس ديال في النيميرو ديال الدار مثلا. دونك هادي فكروا فيها مزيان عافاكم باسكو كنعطي بعض المره لي زيكزامبل باش لي زيكزامبل كونكري باش يتفهموا نورمالمون كومون سا سباس وصافي. دونك عندنا ان نوت دي ماشي يسرد، يقدر مثلا يسرد. دونك قلنا يقدر يسرد الراسو، يقدر يسرد من واحد لوط معاه في الريزو، يقدر يسرد من واحد لوط اللي بعيد عليه ماشي في الريزو معاه. دونك il s'agit d'un route sur un réseau. وهذا في هذه الحاله هذه خصو نورمالمون يدوز على الروتور. مثلا بحال دابا مثلا هذا بغى يسردنا هذا، راه هذا ريزو هذا ريزو ديفيرون على الريزو هذا، دونك خصو يدوز على هذا الروتور هذا. فوالا دونك هنايا ما كيكونوش عندهم نفس لادريس ريزو. دونك هذا كيكون عنده واحد لادريس ريزو اكس وهذا كيكون عنده واحد لادريس ريزو ايكغيك. يعني بحال غادي نقولوا الحومه هذا الحومه ديال هذا لادريس ديال الحومه ديال هذا ماشي هو لادريس ديال الحومه ديال هذا. مثلا هاد البيسي كيسكن في هاد الحومه هادي وهاد البيسي كيسكن في هاد الحومه هادي، دونك لادريس ريزو ديالهم مختلفه، لادريس ديال الحومه مختلفه ولكن فوالا يعني لادريس ديال الحومه كتكون مختلفه. دونك لادريس ريزو كتكون مختلفه. Donc l'adresse IPv4 source et le masque de ce réseau source sont comparés à l'adresse de destination et au masque de ce réseau afin de déterminer si l'autre est sur le réseau local ou distant. هنا باش نحدد واحد لادريس IPv4 واش كتنتمي الحومه ديالي ولا كتنتمي للريزو ديالي، كنحدد عفاكم ابارتير من لادريس سورس ومن الماسك. يعني لادريس سورس لادريس IPv4 سورس وماسك ديال سو ريزو سورس. حتى لادريس ماسك ديال سو ريزو سورس. وبالنسبه للديستيناسيون عاوتاني لا ميم شوز. بالنسبه بغيت نحدد عفاكم لادريس بغيت نعرف واش IPv4 كينتمي لادريس كينتمي لواحد لادريس اللي هي لادريس دو ديستيناسيون. نورمالمون كنعرف مثلا كنعرفها ماين من لادريس ديال ديستيناسيون ومن الماسك ديالها. الماسك ديال عاوتاني لادريس ديال الريزو دو ديستيناسيون. فوالا هنا passerelle par défaut. Alors d'abord la passerelle par défaut correspond au périphérique réseau capable d'acheminer le trafic vers d'autres réseaux. C'est le routeur qui peut acheminer le trafic en dehors d'un réseau local. هنا نورمالمون عفاكم باش كنخرج مثلا انا في الريزو، مثلا عندي واحد ريزو لوكال وبغيت نصيفط لشي واحد اللي هو ديستون يعني بعيد ماشي معايا في الريزو لوكال، كندوز على الروتور طبعا. مثلا بحال المثال ديال هنايا باغ اكزومبل هاد الشخص مثلا بغى يسرد
مثلا هاد بي سي جوج بغا يسرد شي حاجه لهاد السيرفر هذا، يعني كيدوز على هاد الروتور هذا. الوغ باش غادي يدوز على هاد الروتور هذا نورمالمون، الوغ باش غادي نورمالمون غادي يسردها، كيدوز هاد الانترفاس هذا هو اللي هنايا كيتسمى لو باسريل. لو باسريل ديالاش؟ ديال هاد الريزو هذا كيتسمى لو باسريل بار ديفو، ضروري ملي كيدوز على لو باسريل. Alors cela se produit lorsque l'hôte de destination n'est pas sur le même réseau local que l'hôte émetteur. يعني ملي فوقاش كندوزو على لو باسريل ملي كيكون ديستيناتير انا المرسل اليه ما كاينش معايا في الريزو لوكال ديالي خارج. Donc la passerelle par défaut sera envoyer le paquet en utilisant sa table de routage. وكتسرد نورمالمون passerelle par défaut كتساهم la table de routage باش كتسرد داك لو باكي. Voilà. Donc l'autre expéditeur n'a pas besoin de savoir où envoyer le paquet entre que vers la passerelle par défaut ou le routeur. Normalement هنايا مثلا اذا كان مثلا هذا غادي يسرد مثلا بي سي 1 غادي يسرد بي سي 2 نورمالمون غير في اللوكال راه كيسرد له هنايا ديريكت ياك. ولكن اذا كان مثلا غادي يسرد هذا اللوط اللي هو ديستون ما كيبقاش هو على هاد لادريس ديال هادي لمن كيسردها باسريل. باسريل يعني هاد الروتور هذا هو اللي كيشوف شمن طريق غادي يشبر باش غادي يوصل داك الميساج يوصلان هاد السيرفر هذا. تفهمنا؟ يعني هذا ما كيبقاش يفكر نورمالمون. اذا كان ما معاهش داك اللوط ديستيناتير ما معاهش في اللوكال يعني ما معاهش في الريزو لوكال ديالو كيسردها باسريل ديريكتومون وديك الساعه الروتور هو كيتكلف باش ياخدها كيتكلف باش يختار الطريق اللي غادي يوصل بها داك يوصل بها داك لو ميساج ديستيناتير. فوالا. Voilà, donc ce qu'on appelle l'utilisation de la passerelle par défaut. كيفاش كتخدم الباسريل بار ديفو عفاكم؟ كتقدر كتعطى نورمالمون الوغ بالنسبه للبيسي بيسي نورمالمون ملي كتدخل للبيسي تقدر تعطي لادريس، كتعطي نورمالمون لادريس اي بي وكتعطي الماسك ياك وكتعطي الباسريل بار ديفو. الوغ داك الباسريل بار ديفو يا اما هاد لي 3 بارامتر هاد لادريس اي بي والماسك والباسريل يا اما كيتعطاو مانيلمون اولا كيكون واحد لو سيرفر دي اتش سي بي هو اللي كيتكلف باش يعطي هاد لي زادريس هادو اوتوماتيك. المثال هو مثلا عندنا شي واحد باغ اكزومبل في الدار، مثلا جا عندك الدار باغ اكزومبل تينا عندك ريزو ويفي في الدار، عندك الكونيكسيون ويفي في الدار، عندك روتور ويفي في الدار ياك. جا عندك شي واحد باغ اكزومبل وقال لك اعطيني الكود ويفي باش نتكونيكتا للانترنيت، كتعطيه الكود ويفي كيعملو كيتكونيكتا للانترنيت ياك كيتكونيكتا للانترنت. ولكن نورمالمون ملي كيتكونيكتا للانترنت كيكون عنده واحد لادريس اي بي ياك، كياخذ ديك لادريس اي بي. شكون عطاه ديك لادريس اي بي؟ داك لو روتور. ولكن واش عطيتينا دخلتي له ديك لادريس اي بي؟ لا، لو روتور هو اللي عطا له ديك لادريس اي بي، دونك عطاها اوتوماتيك. وحتى لو باسريل يعني في الباسريل ملي كيسرب له لادريس اي بي كيسرب له معاها حتى لو باسريل. فوالا. دونك كاينه جوج طرق باش نعطيو لي زادريس اي بي، يا اما كندخلوها مانويل سافو دير انا كندخلها راسي مثلا في الاي بي في 4 مثلا عندي في الاي بي في 4 باغ اكزومبل باش غادي ندخل لادريس اي بي. الوغ سهله، كنجي باغ اكزومبل هنا وكنمشي نورمالمون فوالا سونتر دو ريزو اي بارتاج هنا. فوالا كنمشي نموديفي لي بارامتر او لي بارامتر دو لا كارت. فوالا وكنمشي لا كارت ايترنت ديالي هنايا وكنكليكي على بروبريتي. فوالا وكنمشي نورمالمون هنايا كنختار شوف، يا اما بغيت نعطي لادريس اي بي واش اي بي في 4 ها هي اي بي في 4 هنا، كما انني يمكن لي نعمل اي بي في 6. دابا عندي هنايا مكلشين بجوج بيهم، نقدر مثلا ديزاكتيفي الاي بي في 6 من هنايا، نخلي غير الاي بي في 4
فوالا دونك بغيت نعطي لادريس اي بي في اولا من العكس يعني نديزاكتيفي الاي بي في 4 ونخلي غير الاي بي في 6 دونك انا عندي الاختيار دونك باش نعطي الاي بي في 4 مثلا قلنا عندنا جوج ديال الطرق يا اما كنعطيهم اوتوماتيك سافو لو سيرفر دي اتش سي بي هو اللي كيتكلف اوتوماتيك اولا كندخلهم مانيوال ها هما كندخلهم مانيوال يعني كندخل لادريس اي بي مثلا 192.168.1.1 مثلا وكنعطيه هنايا لي ماسك ديالو مثلا ها هو كيطلع باغ ديفو وهنا كنعطي باسريل بار ديفو يعني مثلا انا في هاد البيسي هذا مثلا انا في هاد البيسي هذا باغ اكزومبل باش كنعطيه مثلا ها هو عطيتو لادريس اي بي وعطيتو الماسك خصني نعطيه الباسريل ديال هاد البيسي هذا وديال هاد البيسي هذا شنو هي هي فوالا هي لادريس ديال هاد الانترفاس هذا تفهمنا دونك هي لادريس ديال هاد الانترفاس فوالا دونك هو لادريس ديال هاد الانترفاس هذا دونك هي باسريل بار ديفو فوالا قلنا دي اتش سي بي كيقدر كيعطيو هادو بثلاثه بهم ها ملي كيكون نورمالمون عندك اوتوماتيك مثلا عندك واحد سيرفر اللي هو دي اتش سي بي كيعطي هاد لي 3 بارامتر كيعطيهم اوتوماتيك دونك نتينا نورمالمون ما كتكونفيغوري والو كتكونفيغور هذاك الشيء اوتوماتيك دونك لا configuration du passerelle par défaut crée un route par défaut dans la table de routage d'un node qui est la route vers laquelle l'ordinateur envoie un paquet lorsqu'il doit contacter un réseau distant voilà يعني تينا ملي كتعطي واحد الباسريل لهاد البيسي هذا كي نورمالمون لو روتور كيكري واحد لو روت كتسمى كيكري واحد لو روت في لا طابل دو روتاج ديالو وكي اللي هي نورمالمون شي باكي ماشي باغ اكزومبل شي ريزو اللي هو ديستون خارج على هذا الريزو لوكال هذا كيدوزو كيصيفطون داك لو باسريل بار ديفو فوالا دونك هذا هو l'utilité ديال لا باسريل بار ديفو نشوفوا عفاكم لا طابل دو روتاج دي زوت نشوفوا عفاكم لا طابل دو روتاج الوغ لا طابل دو روتاج هو واحد الطابلو اللي فيه نورمالمون لي روت اللي غادي يدوز منا لو باكي باش يوصل لا ديستيناسيون يعني شمن روت غادي يدوز منا نورمالمون كيقدروا يكونوا عندي بزاف ديال مثلا ديال لي روت مثلا عندي هنايا روتور وهنا باغ اكزومبل عندي ان اوتر روتور مثلا وعندي واحد مثلا سوبوزون عندي هنا واحد روتور اخر باغ اكزومبل وعندي هنا واحد مثلا عندنا على هاد الشكل هنا عندنا بي سي وهنا عندنا باغ اكزومبل ان اوتر un autre routeur مثلا وهذا الروتور كونيكتي باغ اكزومبل مع هذا هو الوغ هنا باش يمشي مثلا واحد ميساج من هاد البيسي واحد من هاد البيسي جوج الوغ شنو خصو نورمالمون سوا غادي يدوز من هاد الطريق هادي اولا غادي يدوز يعني غيدوز من هنا روتور واحد ويدوز من هاد الروتور هذا ويمشي ديريكت من البيسي اولا يدوز من هاد الروتور هذا ويمشي من هاد الروتور هذا اللي هنايا عادي يجي من هنا عادي يمشي من البيسي دونك عنده جوج ديال الطرق فوالا دونك طابل دو روتاج كتحدد لي شمن الطريق غادي ندوز انا فوالا الوغ بالنسبه للويندوز بالنسبه لان بيسي اللي انستالي فيه نورمالمون لو سيستيم اكسبلوطاسيون ويندوز كنقدر نورمالمون افيشي لا طابل دو روتاج ديالو بار روت برينت اولا نيت سيت موان ار ديال لا كوموند اللي كنطابيها في الانفيت دو كوموند ام اس دوس باش نعرف لا طابل دو روتاج ديالي عندي 3 سيكسيون سافيشرون يعني كاين هنا 3 سيكسيون اللي كيتافيشاو في لا طابل دو روتاج عندي لانترفاس ليست اللي هي ليست دي انترفاس وعندي نورمالمون son répertorié des adresses MAC et les numéros d'interface attribués aux interfaces réseau
sur l'autre. عندي la table de routage IPv4 répertorie toutes les routes IPv4 connues. وعندي la table de routage IPv6 répertorie toutes les routes IPv6 connues. يعني كيعطيوني لي جميع لي روت اللي عندي من source destination. Voilà, donc نشوفوا عفاكم هنا مثلا عندنا lorsqu'un routeur reçoit un paquet destiné à un routeur distant, il doit consulter sa table de routage pour déterminer où transférer le paquet. La table de routage d'un routeur contient. شوف la table de routage d'un routeur شنو فيها les routes directement connectées. يعني مثلا هذا الروتر هذا الوغ شحال ديال لي روت اللي شحال عندي ديال لي روت اللي عندي مكونيكتي ليلو ديريكت. عندي هادي وعندي هادي وعندي هادي. عندي لي روت ديستانت. شنو هما لي روت ديستانت؟ سي روت. الوغ مثلا بغيت نشوفو عفاكم لي روت ديريكتومون كونيكتي. سي روت provient des interfaces actives du routeur configurées avec les adresses IP. voilà اللي هما directement connectés. بالنسبة لي روت ديستان هو سي روت correspondent au réseau distant connecté à un autre routeur. Ils sont configurés manuellement ou découvertes via un protocole de routage dynamique. مثلا بالنسبة هذا الروتر بالنسبة لهذا الريزو هذا راه نورمالمون سي ان ريزو ديستان بالنسبة لهذا الروتر هذا ماشي كونيكتي ليلو. اذا كيتسمى كيكون خصو يكون عنده واحد لا روت كتسمى لا روت ديستان. يعني فوالا يعني باش يوصل من هذا راه عنده واحد لا روت ديستان. من غيدوز طبعا من هنا ما عندوش شي طريق اخرى. غادي يدوز من هاد لا روت هادي هي اللي مفروضه عليه حيتاش ما كاينش شي طريق اخرى. كاينه واحد لا روت كتسمى لا روت par défaut. C'est là que le paquet est envoyé quand une route n'existe pas dans la table de routage. Donc هاد لا روت ديستان كتكون كاينه في لا روت ديستان كتكون كاينه في لا طابل دو روتاج. كتكون كاينه محدده في لا طابل دو روتاج. يا اما كتدخلها مانيوال او لا كيدخلها واحد بروتوكول ديناميكمون يعني اوتوماتيك. واحد البروتوكول كيعمل بعض واحد الاناليز في الريزو كيدخل ديك لا روت في لا طابل دو روتاج. غادي نشوفوا هادشي من بعد ان شاء الله. ولكن غادي نشوفوها ان شاء الله حتى نسينا جوج. هنا قلنا بانه يا اما داك لا روت ديستون يا اما كتدخلها مانيوال اولا واحد بروتوكول اللي كيقوم بالعمليه هذه كتسمى لو بروتوكول دو روتاج. كاينه واحد اوتر روت اللي كتسمى روت بار ديفو. هي ان روتور كي كونسلتي لا طابل دو روتاج ديالو كيجبر فيها شنو كيجبر فيها لي روت ديريكتومون وكيجبر لي ديريكتومون كونيكتي وكيجبر فيها لي روت ديستانت. جالو شي باكي من هنا باغ اكزومبل بغا يمشي من هنايا هو بالنسبه ليلو في هاد لا طابل دو روتاج ديالو ما عندوش هاد ديستون هذا ما عندوش هاد ديستون. الوغ بما ان ما عندوش هاد ديستون بما ان ما عندوش هاد لا روت في الطابل دو روتاج ديالو فين كيسرد داك لو باكي. يعني ماشي كيسيبو ولا شي حاجه داك لو باكي كيسردو في واحد الروت اللي كتسمى لو روت بار ديفو. تفهمنا؟ دونك هذيك لا روت بار ديفو الدور ديالها شنو هي ان نورمالمون اذا جا شي باكي وما عرفش فين غادي يمشي كيمشي من داك لا روت بار ديفو. فوالا دونك تو سامبلومون هذا هو الدور ديال ديك لا روت بار ديفو. Sur un routeur Cisco Lios, alors la commande show IP routes, voilà, d'abord les routeurs, alors les routeurs, ou la, voilà, les machines اللي هما ديال Cisco, باش كنافيشيو لا طابل دو روتاج كنعملو show IP routes. هذه هي لا كوموند اللي كنافيشيو بها لا طابل دو روتاج ديالنا. كنعملو show IP routes. Alors هذاك لا طابل دو روتاج اللي كتطلع لنا كتعطينا لي روت كونيكتي ديريكتومون اي لي روت ديستانت.
كتعطينا لا فاسون دون شاك روت ايتي ديكوفيرت يعني كيفاش داك مثلا كتعطينا كاع لي روت كاع لي روت اللي عندنا اللي هما كونيكتي اللي كيبداو بالسي مثلا كيكونوا كونيكتي يعني سا فو دير سي اون ريزو اللي هي كونيكتي بداك الروتر دونك عندنا لي روت كونيكتي وحتى لي روت ديستون يعني مثلا حتى لي روت باش مثلا هاد الروتر هذا باغ اكزومبل جالو مثلا شي باكي ماشين بي سي 3 دونك كاينه الطريق ديالو هنايا هي هادي ياك وراه تجبرها هنايا في هاد لا طابل دو روتاج فوالا يعني حتى ديال لي روت ديستونت وحتى والطريقه كيفاش اختار داك الروتر كيفاش جبر داك الروتر داك الغوت يعني كيفاش جبر داك الطريق يعني اما جبرها مانيويل بحال اللي قلنا يعني تينا دخلتيها له مانيويل يعني ستاتيكمون اولا واحد بروتوكول اللي قام بهاد العمليه هادي اللي اوتوماتيك وكاينه لا فيابيليتي اي لو كلاسمون دو لا روت شنو هي لا فيابيليتي اي لو كلاسمون دو لا روت يعني كل غوت وعندها واحد لا فيابيليتي ديالها يعني شحال ما كانت لا فيابيليتي طالعه شحال ما كانت لا غوت مزيانه فوالا دونك لا غوت اللي عندها لا فيابيليتي ناقصه كتكون عندها نورمالمون لا غوت ما صرتش فيها باغ اكزومبل حسن تفهمنا دونك في هاد لا طابل دو روتاج كيعطينا حتى لا فيابيليتي والكلاسمون ديال لا روت عندها لا دات دو لا ديرنيير ميزاجور دو لا روت يعني فوقاش اخر ميزاجور تعملت هاد لا روت فوقاش تعملت لا ميزاجور من داك لا روت فوقاش عملت التحديث ديال داك لا روت وعندنا لانترفاس يوتيليزي بوغ اكسيدي لا ديستيناسيون يعني وكيحدد لي مثلا شمن انترفاس غادي يدوز داك لو باكي باش يمشي لي في داك لا روت باش يمشي لي في داك لا روت ولا باش يمشي لي لديستيناسيون مثلا باش غادي يمشي من بي سي 3 من مثلا غيمشي لي من بي سي مثلا ما جي من بي سي 1 ويمشي من بي سي 3 من انترفاس غادي يدوز من هذا الانترفاس هذا اللي هو سيريال 000 طبعا هذا هو الانترفاس يوتيليزي بوغ اكسيدي à la destination. Un routeur examine l'entête d'un paquet entrant pour déterminer le réseau de destination s'il existe une correspondance. Le paquet transmet à l'aide des informations spécifiées dans la table de routage. يعني le routeur qui فحص ou qui détaille l'entête d'un paquet entrant باش qui détermine le réseau de destination باش كيحدد le réseau de destination ومن بعد كيشوف كيبقاش على داك لو ريزو ديستيناسيون كيبقاش عليها في لا طابل دو روتاج ديالو وكيصردا من داك الانترفاس اللي محدد هنايا في داك لا روت فوالا alors هنا نشوفوا عفاكم لونطري دون طابل دو روتاج بور une connexion directe. Alors lorsqu'une interface du routeur est configurée et activée, alors les deux entrées de table de routage suivantes sont créées automatiquement. من بعد يعني ملي كان configuré واحد l'interface في الروتور alors lorsqu'une interface de routeur est configurée كنعطي له واحد l'adresse IP وكان activé deux entrées اللي كيتكرياو في لا طابل دو روتاج في الاول كيتكرياو اوتوماتيك شكون هما هادو كيتكرياو سي شنو قلنا سي هي سافو دير عندك لو ريزو ديريكتومون كونيكتي مثلا في الروتر واحد شنو هما اللي عنده ديريكتومون كونيكتي مثلا انا جيت كونفيغوريت باغ اكزومبل هاد لانترفاس جيجا ايترنت 00 une fois qu'on configure l'interface Giga Ethernet 00 الروتور كيعمل كان اكتيفي هنا كيدخل في لاطابل دو روتاج ديالو هاد الطريق هادي هاد لو شوما هذا اللي هو 192.168.10/24 هاد الريزو هذا اللي ملصق مع جيجا ايترنت 00 كيكتب عليه اي ديريكتومون كونيكتي سافو دير كينزل عليه هنايا في الاول سي سافو دير سي سافو دير كونيكتد وكيكري لي واحد الغوت اخرى
indique qu'il s'agit d'une interface locale. Cette entrée fournit l'adresse IPv4 de l'interface sur le routeur. يعني كيكري لي هاد 10 واحد هادي. فوالا كيكري لي هاد الانترفاس هذا كيتسمى كيتسمى واحد الانترفاس اللي هو لوكال، يعني الانترفاس ديال الروتور اللي ملصق فيه داك اللي مكونيكتي داك الريزو. فوالا سيت اونطري فورني لادريس اي بي في دو لانترفاس سور لو روتور. فوالا وكيكتب عليه ال. داكوغ. فوالا دونك هادو هما اللي كيدخلوا في لا طابل دو روتاج اول مره كرييت مثلا ولا كونفيغوريت واحد الانترفاس. هنا باغ اكزومبل كونفيغوريت واحد الانترفاس واكتيفيتو، طبعا كيتكرياو لي هاد لي دو لين في لا طابل دو روتاج ديالي. دونك سي كتكون سا فو دير لو ريزو اللي هو كونيكتين ديك الانترفاس هو هذا كونيكتد، و ال سا فو دير لانترفاس ديال داك l'interface locale ديال ديك لو روتور اللي كونفيغوريت انا وعملت له اكتيفي. فوالا هنا الوغ لا تاب دو روتاج نورمالمون كتكون على هذا الشكل هذا. باغ اكزومبل مثلا كومبروند لي زونترون دو روتاج دو ريزو ديستون. مثلا ملي كتكون عندي واحد روت ديال ريزو ديستون، يعني واحد الريزو ديستون مثلا اللي هو 1.0 هذا هو. هنا كيتكتب لي دي. ça veut dire quoi دي؟ ça veut dire دونك لا روت نهاد الريزو هذا في هاد الروتر واحد كتكتب لي عليها في الاول دي. D. D représente la source de la route qui est la façon dont le réseau a été découvert par le routeur. D indique que la route est une route du protocole EIGRP. واحد protocole هو اللي جبر هاد لا روت هادي، هو اللي جبرها نورمالمون. دونك كتحسب عليه فوالا عليها كنعملوا له دي في الاول. دونك دي كتكون ديال لو جي ار بي، خصكم تحفظوها بان ملي كتجبرها في الاول هنايا دي كتكون سافو دير سي اون روت ديال لو بروتوكول اي جي ار بي. غادي نشوفوا ان شاء الله في سلسله جوج هاد لو بروتوكول هذا. كتكون عندنا باغ اكزومبل 10.1.1.0. هاد 10.1.1 موردي كتكون هاد 10.1.1.0 كتعني لي لو ريزو دو ديستيناسيون. سافو دير لو ريزو ديال ديستيناسيون، فين ماشي داك فين يعني ديال لو ريزو اللي غادي نرسل لها انا لي دوني باغ اكزومبل. دونك لو ريزو دو ديستيناسيون. عندي 90 كتعني لي لا ديستانس ادمينستراتيف بور لو ريزو كوريسبوندون ou la fiabilité de la route. يعني كتعني لي هذيك هي la fiabilité ديال la route. Plus le chiffre est bas, plus il est fiable. قبيلة قلت لكم بأن لا روت شحال ما كانت فيابل، شحال ما كانت فيابل يعني شحال ما كانت مزيانة. هنا داك لا ديستانس ادمينستراتيف هي اللي كتحدد لي لا فيابيليتي ديال ديك لا روت. شحال ما كان داك العدد ديال الديستانس ادمينستراتيف شحال ما كان صغير شحال ما كانت لا روت فيابل. كيمشي بالمقلوب، يعني شحال ما كان صغير يعني هو كيبدا من زيرو مثلا. اذا الزيرو هي اللي كانت مثلا واحد لا روت عندها لا ديستانس ادمينستراتيف زيرو، دونك كتكون عندها هي لا بلو فيابل، هي لا بلو فيابل. فوالا عندي هذا الرقم هذا نورمالمون اللي هو 2170112 représente la métrique ou la valeur attribuée pour atteindre le réseau distant. Les valeurs les plus faibles indiquent les routes préférées. Ça veut dire la métrique, ça veut dire la métrique كتعلق بلو nombre de sautes وكتعلق بلو débit. Voilà. يعني le nombre de sautes
اللي عادي مثلا اللي عادي توز باغ اكزومبل. هادي ملي كيكونوا عندنا بزاف ديال لي روت، ملي كيكونوا عندنا بزاف ديال لي روت نوحد ديستيناسيون، هادي كتكون لي فالور لي بلو فيبل انديك لو روت بريفيري. يعني ملي كيكون عندهم مثلا عندي واحد الروتور هنا باغ اكزومبل، وعندي باغ اكزومبل هاد الشكل هذا. دونك باش ندوز انا من هنايا باش كندوز انا يا اما دونك باش ندوز من هاد لو ريزو ديستون، يا اما غندوز من هاد لا روت هادي اولا غندوز من هاد لا روت. دونك هاد لا روت هادي عندها واحد الميتريك كتسمى الميتريك، دونك عندها واحد الرقم ديال الميتريك، وهاد لا روت هادي عندها واحد الرقم ديال الميتريك ديالها. دونك لا روت الميتريك اللي عنده لا روت اللي عنده لو نومبر ديال اللي عنده لا ميتريك الصغيره هي لا روت بريفيري، يعني هو من يدوز لو باكي. فهمنا؟ دونك مثلا اذا كان مثلا الميتريك عندي مبازيوه على لو نومبر دو صوت، اذا شكون اللي قريبه هنايا، شكون اللي عنده لا ميتريك طايح هو هذا. حيتاش علاش؟ حيتاش هنايا غيدوز طريق قصيره، دونك غيدوز غير من هنا ويوصل لا ديستيناسيون. هنا خصو يدوز من هنا ويدوز على روتور ثاني ويدوز من هاد الطريق هادي عاد يوصل. دونك لا ميتريك اللي ناقصه هي هادي. الا هضرنا على لو نومبر دو صوت، بالحق يقدر مثلا يكون هنايا الدي بي طايح، هنا الدي بي طايح وهنا الدي بي عالي، هنا الدي بي هاد الطريق هادي عاليه، الدي بي عالي في هاد الطريق هادي وهنا الدي بي طايح. دونك الميتريك شنو اللي غادي تكون مزيانه هي هادي. دونك انا كنشرح لكم شنو هو الميتريك باش تكونوا فاهمينه وصافي. دونك عندي هاد العدد هذا اللي هو 209 165 200 226 هو لو ترونسون سويفون و لادريس اي بي دو بروشين روتور ا ترانسفيري لو باكي كيتسمى لو ترونسون سويفون. يعني شكون الروتور اللي ماشي في الطريق. فوالا هنا عندي هاد التوقيت اللي هو 000005 هذا كيتسمى لو داتاج دو روت انديك ا كيل مومون لو روت ايتي او لو روتور ايتي ديتيكتي بار بور لا ديرنيير فوا. يعني لو داتاج دو روت يعني فوقاش عمل الروتور ميزاجور وديتيكتا هاد لا روت، شحال د الوقت دابا. فهمنا؟ دونك سافو دير مثلا 5 سكوند. هنا كيكون عندي لو سيريال يعني لانترفاس السورتي من عاد يدوز هذيك لا روت. دونك هنا بالنسبه لهاد الروتور واحد من عاد يدوز باش يمشي لهنايا، دونك عاد يدوز من هاد السيريال 000 باش يدوز، ما عندوش شي طريقه اخرى. بالحق اذا كان عندنا هاد الروتور هنايا كيختار يا اما من هنايا اولا من هاد الانترفاس هذا. دونك هنا يكون عندنا ساعه جوج لي انترفاس، دونك يختار واش من هاد الانترفاس هذا يدوز من هنا في هاد الطريقه هادي اولا يدوز من هاد الطريقه هادي. دونك يختار ديك الساعه واش سيريال 000 اولا مثلا يكون عندها سيريال 001. دونك على حساب. Voilà l'adresse de tronçon suivant. Alors lorsqu'un paquet arrive à un routeur destiné à un réseau distant, il envoie le paquet à l'adresse de tronçon suivant correspond à l'adresse réseau de destination dans sa table de routage. Alors par exemple si le routeur iran de la figure de gauche reçoit un paquet destiné à un périphérique du réseau 110, il envoie l'adresse à un tronçon suivant اللي هو 209 165 200 226. Voilà. تسمى لو دريس دو ترونسون سويفون. بحال هادي نقولوا واحد لادريس ديال واحد الروتور، وصافي. فوالا فوالا هنا كاين اون ديمونستراسيون اللي خصكم نورمالمون نعملوها سور باكيت ترايسر. فوالا دونك لي روتور دابا نشوفوها في ندوزو نشوفو عفاكم لي كونسيبت دو باز سور لي روتور. On s'arrête ici et on continue dans la vidéo suivante.